عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ كما تشوفوا اليوم رجعت لكم بكيكة بنينة على الآخر، ما شاء الله روعة بالشوكولاتة، زادة بصوص شوكولاتة بدون كريمة. عملتها بالشوكولاتة وعملت معها زادة صوص شوكولاتة بشخشخة ما شاء الله بالشوكولاتة، كلها شوكولاتة بنينة على الآخر وسهلة. طريقة التحضير متاعها سهلة، اليوم عملتها معكم بمقادير مضبوطة وسهلة برشا، ما تاخوش زادة برشا وقت. وكما تشوفوا على عينيكم بسم الله ما شاء الله، الكيكة خفيفة وبنينة على الاخر. المقادير الكل ان شاء الله باش تبدا مكتوبة في الفيديو باش نوريكم طريقة التحضير بالضبط والمقادير بالضبط. اول حاجة عندي 3 بيض كما تشوفوا، حطيتهم في البولة متاعي وضفت عليهم بمقدار 120 جرام من السكر، 8 جرامات من الفانيليا البودر، تنجموا تستبدلوها بغرفة كبيرة في الفانيليا السائلة، رشة ملح. ولهني قلبتهم بالباهي، نحاولوا نذوبوا السكر مع البيض، ما حاجتيش باش البيض يطلع معايا، اما بالفوي هكا بدينا نذوبوا السكر. بعد ما نذوبوه نبدو نضيفوا بقية المكونات تدريجيا. ضفت عليهم بمقدار 120 ملي من الزيت النباتي، تنجموا تحطوا حتى 100 ملي كما تحبوا. قلبته بالطبيعة بالزيت، وبعد باش نضيف عليها بمقدار 150 ملي من الحليب. لهنا تنجموا تحطوا الزبادي بمقدار 150 جرام من الياغورت زبادي يعني، وتنجموا تحطوا الحليب. انا حطيت حليب وقلبته بالباهي مع المكونات هذية، ومن بعد ضفت بمقدار 30 جرام من الكاكاو الخام. وبالطبيعة لهني الكاكاو الخام غربلته بالباهي وقلبته باش ما نتحصلش على تكتلات والا اكعابر. قلبته بالباهي ومن بعد باش نضيف عليه الفرينة. لهني الفرينة ضفت بمقدار 220 جرام، زادا كيف مغربلين من قبل، وقلبتهم بالباهي. نضيفهم تدريجيا. كان انتم مش باش تعملوها بالشوكولاته تحطوا بمقدار 250 جرام من الفرينه، اما انا بما اني عملتها بالشوكولا ضفت عليها 30 جرام من الكاكاو الخام و220 جرام من الفرينه. كما تشوفوا لهني قلبتها بالباهي وتخلصت من الكعابر وكالتكتلات. وبالطبيعة باش نضيفلها خميرة مرطبات بمقدار 16 جرام، وزاد كملت قلبتها. تنجموا راهم من الاول وانتم تحطوا في الزيت والحليب تضيفوا بمقدار غرفة كبيرة من الخل، زاد اكل خل الابيض راهو يعاوننا باش تطلع معنا الكيكة. اما انا المرة دي ضفت كان خميرة المرطبات، قلبتها بالباهي وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه. تنجموا راهو تزيدوا الكاكاو، كل ما تزيدوا في الكاكاو تطلع معكم يعني اقوى اكثر بالشوكولاتة. اما انا خيرت نعملها 30 جرام بالكاكاو الخام و220 جرام بالفارينة. لي طون اللي انا كملتها كان الفرن بتاعي يسخن، جبت القالب متاعي متاع تشيز كيك، دهنته بزيت وفرينة باش ما تلصقش معي باللجنان بعد كي نجي نخرجها، وحطيت فيها الخليط متاعي، حطيتها وحاولت نسويه. ردوا بالكم ما تضربوش الصينيه برشا على الرخامه كي تسووها، لانه صينيه تشيز كيك ممكن تطيح معاكم من اللوطه. فانا حاولت ان انا نسويها بالطريقه دي، ودخلتها للفرن على درجة حرارة 180 لمدة 35 دقيقة. كانت الكيكة طيبة معاي، ومن بعد نخليها تبرد شوي باش نحضر لها الصوص وبقية المكونات الأخرى. هذه الكيكة بعد 35 دقيقة طابت معاي كما تشوفوا. شنو باش نعمل لها؟ باش نسقيها بالحليب والنسكافيه. لهني عندي بمقدار 150 ملي من الحليب السخون، ضفت عليه مغرفة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان، قلبتها بالباهي. ومن بعد باش نضيفها على الكيكة، يعني نجيب الكيكة متاعي نقبها بأي عود خشب ولا سكينة ولا أي حاجة عندنا، ومن بعد باش نبدأ نضيف الخليط هذا اللي أنا عملته تدريجيا. تنجموا روح حتى تعملوا ماء وقهوة، ماء سخون ذوبوا فيه القهوة وتضيفوه زادة كيف على الكيكة تطلع معايا الكيكة من بعد بنينة على الاخر. الطريقة ذي راهي تخلي الكيكة تعزز النكهة اللي فيها بك القهوة، وتخلي الكيكة راهي تجينا بنينة على الاخر. كما تشوفوا لهني سقيتها بشوي هكا لانه هو كان سخون معايا،
ومن بعد باش نخلي الكيكة متاعي ترتاح لين نحضر الصوص. لهنا كما تشوفوا كملت الكمية الكل وخليت الكيكة متاعي ترتاح باش نحضر الصوص. اليوم بديل الكريمة مش نعمل كريم شانتيه، عملت صوص. لهنا عندي 50 جرام من شاي، 100 جرام من السكر، و20 جرام من الكاكاو الخام، وبالطبيعة عندي فانيليا بمقدار 3 جرامات. قلبتهم بالباهي من الاول، قلبت النواشف مع بعضها، ومن بعد باش نضيف لها بمقدار يعني 500 ملي من الحليب، نص لتر من الحليب. وكملت قلبتها كما تشوفوا بالطريقة هذه بالباهي قبل نحطها على الغاز. لازم نذوبوا النواشف الكل مع الحليب قبل نحطوها على الغاز، ومن بعد نهز نطيبها على الغاز هكاك لمدة 5 دقائق لين تعقد معايا، ونرجع نكمل لها بقية المكونات. لهني بعد ما طابت معاي كما تشوفوا عطتني القوام هذايا باش نضيف لها بمقدار 50 جرام من الشوكولاته الخام ومغرفه من الزبده، ونبدا نقلب فيها تعطينا هكا نكهه بنينه اكثر بالشوكولاته. وكي الزبده زاده تخلينا الصوص متاعنا تبدا ناعمه وليس اكثر، يعني كما تشوفوا تبدا هكا ناعمه على الاخر وتبدا احسن من اللي هي من قبل. فنزيدوها هكا الشوكولاته والزبده، ومن بعد نجيبوا الكيكه متاعنا تكون ارتاحت بعد ما سقيناها بالحليب والنسكافيه، ونحطوا عليها الصوص متاعنا ونحاولوا نسويها وندخلوها للفريجيدير حتى لين ترتاح وتشد روحها. لازم تعملوا المقادير هذه في الصوص باش من بعد ما تجيش الصوص معكم سايله بعد كي تجوا تنحوا القالب اك الصوص هذيك راهي تهبط الكل ويفسد وتفسد الكيكه. اما كي تحطوا المقادير هذه مقادير مضبوطه للصوص. الصوص هذيك بعد كي تبرد تشد معانا وما تطيحش من بعد. كما تشوفوا دخلتها للفرن على درجه سامحوني دخلتها للفريجيدير وخليتها ترتاح. لهني عندي 575 ملي من الحليب السخون، زاد كيف عليه 150 جرام من الشوكولاته الخام باش نحطها على الوجه كما تشوفوا تاع الكيكه. حطيتك الشوكولاته في الحليب وقلبتها بالباهي لين ذابت. تنجموا تستبدلوا الحليب بالكريم ليكيد، زاد كيف تعطينا بالطبيعه بالكريم ليكيد قوام احسن من القوام بالحليب. اما انا سهلت عليكم حبيت نعمل لكم بالحليب. قلبتها بالباهي كما تشوفوا، ومن بعد باش نضيفها تكون الكيكه بالطبيعه بردت الصوص اللي انا عملتها لها والكريم والا الكريمه اللي انا عملتها لها، وباش نضيف عليها الشوكولاته كما تشوفوا. وزاد من بعد نرجعها للفريجيدير ترتاح شوي لينك الشوكولاته ذيك تشد روحها. كما تشوفوا لهني بعد ما حطيت الشوكولاته دخلتها الفريجيدير زادة ترتاح. ومن بعد انا زينتها زادة كان عندي شويه كاكاويه وجوز الهند مخلطين مبشورين مع بعضهم، زينتها من الجناب بالطريقه دي. بعد ما بردت كما تشوفوا ما شاء الله عليها بنينه على الاخر وحتى المنظر مزيان. جبت السكينه وسلكت الجناب بالطريقه دي، ومن بعد باش نحي القالب متاعي. تنجموا تخلوها حتى ليله كامله تبرد، انا بريسك خليتها ساعه ولا ساعة وشوي وبعد خرجتها لأني كنت مستعجلة عليها. بعد ما سلكت لها الجناب كما تشوفوا خرجت الكيكة من القالب، نحيت القالب متاعي، وهذه هي الكيكة في الاخر. بسم الله ما شاء الله منظر وبنة ما نحكي لكم مش اقتصادية على الاخر. يعني الصوص كما تشوفوا على عينيكم بدون كريمة بدون كريم ليكيد، يعني بمقادير سهلة ومضبوطة ومتوفرة في كل دار. وكما تشوفوا على عينيكم بسم الله ما شاء الله يعني كيكة بالشوكولاتة مليانة كلها شوكولاتة من الصوص للكيكة
بينا ما نحكي لكمش. ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو، وان شاء الله تعجبكم الوصفة. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وما تنسوش زيادة تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد نهبط على قناتي. وان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله، في امان الله.